واش انا غلطه حيت ما خليتش خطيبي يكون بطل ونتعرضوا لل agressage؟ خطيبي من هذوك الناس اللي عزيز عليهم يكونوا ابطال وعايش دور سوبرمان اللي باغي يغير العالم. حنا كاينين في نفس ال secteur واقترح علينا نخرجوا نتمشاو بالليل حيت قنطنا من الجلسة في الدار نهار كامل. انا كنت مترددة حيت الحي اللي ساكنين فيه شوية ناقص امان، ولكن هو بقى كيحلف ليا بلي غادي يحميني وما غيوقع والو. وحنا غاديين كنتمشاو خرج لينا واحد الخينا بموس وحصلنا في واحد القط وقال لينا عطيوني شنو عندكم. انا فكرت لوح البسطام ديالي بعيد عليه وهو يتلا معاه وحنا نهربوا، ولكن خطيبي بدا كيتغوت معاه وبدا يخطب عليه بشي حاجة العدالة وبلي ما غاديش ينجم شنو كيدير دابا، وكيوجد راسو باش يتضارب معاه. انا تخلعت وحتى الشفار بان لي بحال دهشر شوية. هاد اللقطة استغليتها وجبت الحوايج المهمة من بسطامي دغيا هو لاهي معاه. قطعت الهضرة على خطيبي وقلت للشفار هاك خذ هادشي غير ما ضربناش، ولحت ليه البسطام موراه. فاش ضرب باش يهزوه جريت خطيبي بين يديه وضربناها بجري حتى وصلنا لديورنا. وصلنا بالسلامة وانا كنت مرتاحة بلي خرجنا منها سالمين، ولكن خطيبي كان وجهه احمر بالاعصاب، بقى كيغوت عليه حيتاش قاطعته وهو كيحميني وبغى يدير فيها بطل وقال لي كان بامكانه يغلبو بسهولة. قلت ليه بلي راه كان غادي يقتلك، هو يقول لي بلي راني كبير عليه وكان غادي يربحو، وانا كنشرح بلي خونا هز موس وانت ما هز والو وما بغيتوش يموت ولا تضرب على قبل بسطام في 2 ريال. بقينا كنتغاطوا بزاف حتى قلت ليه نسدوا الموضوع دابا حتى برد لينا الدم كلها دخل دارو. انا عيطت للبوليس باش نديكلاري، هو من تما ما عاودش هضر معايا. النهار اللي موراه لقيتو باقي معصب وعاود كلشي لصحابو وعائلته. كنت كنحسب غادي يفهموا الموقف ديالي، ولكن الصدمة هي انهم كلهم تقلبوا عليا. قالوا لي علاش ما خليتيش يبين الرجولة ديالو ويدير فيها بطل. امو كاع بدات كتعاير فيا وكتقول لي نقصتي من الرجولة ديالو بشنو درتي. ودابا بغيت نعرف واش انا اللي غلطه في هذا الشيء كله.